السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ الامور مزيانه على خير. نتمنى ان هاد la vidéo تلقاكم في احسن الاحوال وانتم كتشاهدوها. الا كنتوا اول مرة كتشوفوني، انا ساره ومرحبا بكم في la chaîne ديالي ساره كنتاوي. كن partager فيها les routines، المهم كل مرة les changements في الدار اللي كاين. المهم راني كن partager معكم اي حاجة، شي حاجة خديتها، شي حاجة. المهم la chaîne محلولة يعني تقدروا تلقاو فيها اي حاجة، كن partager معكم اليوميات وصافي. المهم هنا دزت، كان خصني نجمع هاد نجمع ال canapé وهذا، ايوا صافي. ودوزت غير كما كتشوفوا غير خفيفة، حيت هذيك المرة déjà la vidéo اللي لحت لكم من قبل كنت déjà nettoyيتو مزيان، ف donc انا غير جمعته في كل كما كندير ليه الجمعة ديال كل نهار وصافي. الا كنتوا اول مرة كتشوفوني ما تنساوش انكم تابوناو في la chaîne، تبارطاجيوها مع العائلة والاصدقاء باش تعوم الفائدة، وشكرا لكم. ما تنساوش انكم تابوناو ودخلوا عندي la chaîne، ودخلوا عندي الانستغرام plutôt. ما تنساوش انكم تابوناو هنايا ودخلوا عندي الانستغرام، تيك توك، فيسبوك، مرحبا بكم، كن partager فيهم كلشي. المهم هنايا غادي ندوز الارض. شوفوا الارض حالتها كيفاش دايرة، حالتها بزاف بزاف. المهم غادي ندوز. المهم البنات هنا ساليت، راني جمعت هنا، صورت معاكم. باقي ليا هاد الارض اللي كيقولوا لي كتضلي، واش كتضلي، شنو كاع كديري؟ كتضلي غير كتمسحي. شوفوا هذا راه غير البارح، ها هو غير البارح كلينا فيه وقيله ال petit pain، petit pain طرف. هانتوما شوفوا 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 شوفوا، عرفتوا راه كارثة. دابا هذا راه البارح ممسوح ومقد، ها هو راه ولا تاني حالته. دابا راه خاصني كل نهار خاصني نبدا، surtout هاد البلاصة فين كناكلو والكوزينه، بعدا الكوزينة كل نهار ضروري خاصني نشطبها وندوز ليها شي تجفيفه. الا ما قدرتش شي نهار ضروري خاصني ندوز لها النهار الثاني، لان كتولي كتلصق. المهم صافي جمعت معكم هنايا وهذا الخير هذا. المهم اللي كتسولتني على المراية، ها هما les détails ديالها، راه واخا كنت بارطاجيتها معكم déjà بزاف ديال المرات. المهم ها هي، المهم راه فيها détail هكا داير، شفتوا كيفاش دايرة. المهم فيها الاشكال دابا راه ولاو موجودين بزاف. المهم هذا مكان. دابا مني غادي نسالي، ساليت من هنايا غادي ندوز دابا لهاد البيت هادي. بغيت نبدل هاد، نجمع هاد الروينه هاجي، وبغيت نبدل هادو. غادي نبدل غير la housse ديال هذا ديال ال couette، حيت خاصني نبدلها حيت خاصني نبدلها. اما المخدات غالبا غادي نخليهم، غادي نبدل غير هادو فاش كنعسو. المهم حيت ماشي بزاف باش بدلتهم، يلاه ولا البارح باش بدلت هادو صافي. وهادو عاوتاني تعاودوا طلعوا ليا في الراس، خاصني نحيدهم صافي. شكون بحالي انا، عرفتو نمشي لا ترفريشات، كنحس براسي ترفريشيت مزيان. المهم ندوزو نجمعو هادشي هذا، ونجمعو صبابطنا ونجمعو هادشي كامل. المهم ما تديوش على تقاشر ما تديوش على تقاشر. المهم نمشيو هادشي. المهم وصندالتي، ما تديوش على صندالتي، انكم شي واحد يجي يقول لي صنداله، راه بدلت هذيك الصنداله الغوز اللي كنتو كتقولوا لي ما تبقيش لبسيها، حيدتها. المهم غادي نوضو نجمعو هادشي. عرفتوا هاد الايامات هو كاين البرد كاين البرد كاين البرد كاين البرد. شوفوا كنلبس jambière تقاشر قدام قداش. المهم بقاو معايا ما تمشيو فين. صافي هنايا دزت باش ندوز l'aspirateur هو الاول، حيت تفكرت هنا غادي يجي، كان قريب يجي راجلي وغادي خصنا ناكلو كاسكروط عشية، فقلت غادي نوض ندوز هنا هو الاول، حيت هنا راه خاصو ينشف، يكون الخير كله ناشف، لان الا دخل لك غير شي واحد وهو باقي مازال ما ناشفاش الدنيا راه كتولي حالتها، عرفتي كتولي الدنيا بحال ما درتي حتى شي حاجة. هذا الخير هذا زوين ساهل في التسياق وداكشي، ولكن راه صعيب، راه دغيا كيتوسخ. هنا راه دزت مشيت جبت الكراطه ديالي القديمة، كانت عندي هاد الكراطه هي اللي عندي من قبل، ولكن الاخرى ما تدخلش ليا في هاد التحت. رجعت هذه صغيرة صافي. غادي ندوز التجفيفه الاولى باش تنشف، وغادي ندوز التجفيفه الثانية بهذاك الاخر اللي كنت شريت معكم، اللي بارطاجيت معكم ديك المرة اللي خديت عند محمد بونديف ديال سوق نموذجي، هو اللي عاودت خديت، اللي هو اللي استعملت plutôt دابا باش نقي به. عرفتي هذا كينقي مزيان، غير هو خاصو يكون هو نقي، كينقي يا سلام. صافي ومن بعد غادي ندوز البيت. هنا بالنسبة la housse ديال la couette راه وريتكم هنا، نوريكم كيفاش غتحيدوها باش تجيكم ساهله، لان في الاول انا كانت كتمرضني بزاف بزاف بزاف. المهم صافي غادي نحيد كلشي، غنبدل لي هذوك ال gris راهم باقيين نقيين، فغادي نخليهم هما نيت، ما غاديش نعاود نبدلهم، غنخليهم هما نيت. صافي وغادي نبدل التفريشه دغيا دغيا، حيت راه كما قلت لكم ماشي بزاف باش بدلتو، يومين 3 ايام كنبدل، donc ما باقي نقي. هذا البنات عقلتو كنت خديتو في اسواق السلام ولا مرجان ما عقلتش. المهم البلاصة اللي كتريحوا فيها ما كتريحوش فيها راه بقات بحال هكا، ولكن البلاصة فين كتنعسوا ولات لا علاقة. المهم غير هو سخون صراحة، زعما فاش كتحطوه سخون بحال هكا. ان شاء الله هذا العام ان شاء الله الا بغى الله غادي نكمل هادشي اللي خاصني باقي في هذا البيت، حيت هي اللي باقي مازال خاصني شي حاجة فيها. هادو نهزو هادشي واللي باقي مازال خاصني فيها، هاي des retouches بحال الصباغه و هاد اللعيبات ديال الضو هادشي. المهم شي حاجة اللي هي صغيرة صافي. وهذا كما قلت لكم راني بلاتي نحيد التليفون من هنا. شي كما كنت قلت لكم راني كنت déjà زدت ليه هاد اللعيبة، حيت انا ديما عندي المضربه، شايط فيها زعما كيخصني فيها. شفتوا زدت ليه هنا كملت هادشي، normalement كيدخل ما كيبقاش يبان. صافي غنجي ندوز هنا غير شي شوية l'aspirateur حيت فيه غير تفرتيت. صافي بقاو معايا. صافي هنا غادي ندوز l'aspirateur، راكم عارفين اللي ما كتخطانيش صراحة، كتعاونني بزاف بزاف وكتنقي وكتجبد، عرفتوا راه يا سلام. صافي هنا البنات نفرش هذا ديال ايكيا، وهذا هو اللي غادي ندير بلاصة هذا. المخدات خلاص راه غادي نقادهم باش نجيبكم هنا حدايا. ديك المخدات راه غادي نقادها نيت. صراحة هادو هما الوحيد اللي كيجوني مع هاد المخدة حيت صغيرة. normalement هادو ديال ايكيا كانوا كيجيو مخشيين، وانا مشيت كبرتهم شوية عاوتاني. خديت هاد المخدة وحيدت وحدين، وخديت هاد المخد حتى جبتهم ولقيتهم بلا صغيورين. المهم ماما شيطو وراه خصني فيهم. عرفتو هادو ديال ايكيا زوينين، كتصبر وترد زوينين، كتبقى la qualité هي هي صراحة، حتى كتحسوا بالثوب واقف، الثوب شاد فراسو. المهم شفتوا داكشي اللي قلت لكم شايط ليه هنا، حيت انا اللي كنت زدتو، ولكن زدنا على اساس واحد الحاجة وخرجت لينا حاجة واحدة اخرى. عرفتو حتى ديك الريحة ديال لينور، لا ديال لينور ولا ديال داوني. عرفتي دابا راه شحال هادي ما فرشتو، هذا مده هادي ما فرشتو كاع من هاد البرد هذا كامل، ملي بدا ما فرشتش زعما ما فرشتوش. كاين عرفتو راه فيه واحد الريحة. هاد la housse ديال ال couette، هاد la housse ديال ال couette البنات الا بغيتو باش تصايبوها دغيا، انا كنت déjà بارطاجيتها معكم. هي في هادي اللي حيدت كنت شريتها في الناظور، وهادي باش زوين، هادي فيها الطراقات، هادي ديال ايكيا ما فينكم فيها الطراقات بحال هكا. المهم بغيتو تفرشوها ديروا ليها بحال هاد الطريقة، ديروا بحال هاد الطريقة، ولكن خاصكم تقلبوا هاد الخير. هذه اسهل طريقه ديروها. عرفتوا في الاول كنت كنعاني معها، حتى شفت واحد المرة واحد الفيديو ديال واحد السيدة، واحد واحد المرة في الخدمة لقينا واحد، طحنا في واحد ال client خدمته هي هادي، ما عمري كنت عارفه واش كاين زعما اللي كيدير بحال هكا. خدمته هي كيجيب واحد اللعيبة كتلصق ورا الباب، ال plan ديالها هو هذا، هو كيفاش تركبي في واحد ال boîte، واحد اللعيبة هنا واحد اللعيبة هنا، ما عرفتش واش تكونوا فهمتوني ولا لا، وكيفاش كتركبي فيها la couette، حيت الصراحة vraiment داكشي كيمرض، première fois كيمرض هداكشي. المهم عرفت دابا فين هي ال face الصغيرة من ال face الكبيرة. صافي كديروا بحال هكا. المهم انا غير غنقدر شوية تكون هي هذيك. كديروا هكا باش نتحققوا حسن ما نتصيدوا. كنجي ال face الكبيرة. صافي كتجيبو دابا هاد القنت هذا كتلصقوه هنا، تحطوه هنايا، وكتجيبو هاد la face هادي الاخرى كديروا فيها هاد القنيت الاخر ديالكم هنايا، وتقلبوا وتدخلوا la couette من التحت. المهم باش ديروش على الشرح ديالي راه ما عنديش مع التعليم. غتشوفوا نتوما ها انا خرجت ايديا، شفتوا نتوما انا خرجت ايديا من هنا وغنشد هادي، و la même chose غنديرها لهاد الجهة هادي، غنشد بحال هكا وغادي نقلب. شفتوا غادي نقلب، وهنا خاصنا نفض بحال هكا. ها هي دخلات. صافي وتحاولوا تقادوا دوك الحواف ديالها كاملين باش ما تجمعش لكم هنايا. هاد la housse ديال هاد la couette ما جات ديال ايكيا، ما جاتني مع حتى شي housse، كتجي غير مع هادوك ديال ايكيا. جربت شحال من واحدة اخرى ما جاتش فيها، كتجيني صغيرة عليهم. صافي دابا غادي تطرقوا هاد الخير من هنايا بحال هكا. صراحة خاصني نعاود ناخذ، كتعجبني وحده عندهم تيديروا فيها شي نهار شي برومو، حيت هادي الصراحة كنت خديتها برومو حتى هي. صافي حنا بدلنا الفراش ونديرو بحال هكا. شفتوا المهم خاص مازال نقادها، حيت هانتوما الجهة الاخرى غادي تكون مازال ما وفياش هنايا. المهم نقاد هنا. الله يهديك والله يهديك السي الهاتف. صافي une fois تستعملوها، صافي غادي une fois غادي تستعملوها. هو ال plan هو دوك الجنيبات يكونوا داخلين وصافي، القنيتات يكونوا في القناة وصافي، هادشي المهم. اما une fois كتنعسو فيها كتجي زعما كاع ما كتحركش بزاف. صافي وحنا تقدينا وتصايبنا. شفتوا الصراحة هاد اكيا كتعجبني بهاد اللعيبات. انا راه مبليه بالتخربيق ديال les housses ديال les couettes والتخربيق، كيعجبني هادشي ديال ما عرفتش كاع مشات ليا سميتو اش كيقولوا ليه، ال domaine ديال les draps كيعجبني. كيجيني هادشي حتى هو فن رائع. شوفوا الناموسيه كتكون عندها شخصية. المهم هاني هذيك المخدة. حنا يلا صافي. صافي حنا سالينا، بدلنا الديكور. تقدروا تقلبوا هذا مع هذا. انا دابا ما فيا اللي بدل هذوك حيت مازال نقيين، وهادو الصراحة ما كنعسوش عليهم. هادو اللي كيكونوا هنا راه غير الا كنتي جالس ولا شي حاجة بحال هكا كنديروه ورا ظهرنا صافي. اما هذا ما كنعسوش عليه، هذا ما كنعسوش عليه باش يبقى لكم شي شوية نقيقي. ايوا صافي هذا ما كان. دابا البيت راها مجموعة زعما راها نقية وممسوح عليها الغبرة. غادي ندوز نمسح ونقاد تحت لافابو. عندي مسخ صراحة، شحال هادي ما عمرني جبدتو. داك النهار خاصني نجبدو، داك النهار قلت لكم طليت عليه وبانت لي حالته حاله، خاصني نجبدو، خاصني يتسيق. المهم بقاو معايا راه la vidéo مازال طويلة. وهنا كنت كنجمع سميتو، بغيت ن partager معكم هاد اللعيبة. عرفتو زوينة كدير الماساج. شوفوا بلاتي نحيد لكم هنايا باش تشوفوا والله كيفاش داير. كديروها كتشعلوها في الاول، كتبقى دير لكم بحال هكا. نقصت هذيك البلاصة، شفتوا كتبقى دير لكم الماساج هنا. يا اما كتحطوا عنقكم، ها نتوما شفتوا كديروا عنقكم، ولا كتكون تقدروا تحطوا حتى رجليكم، يديكم بحال هكا، الدراع ديالكم. المهم راه كدير الماساج عرفتوا العنق، خاص غير تجيبو فواحد ال position مقاده. المهم هذه الصراحة كنجيبها خويا شحال هذه الصراحة، ما نكذبش عليكم ما عرفتش حتى شنو سميتها ولا شنو هي la marque ديالها. كان جابها لينا شحال هذه، وصراحة باقا مازال خدامه. صافي جبتها زعما للراجل حيت كيضر عنقو، زعما دير ليه الماساج. ساعة صدقات زوينة، كدير الماساج غير زوينة. المهم غير بغيت ن partager ها معكم وصافي. كديروها في ال prise، كديروها في ال prise صافي. هادشي وريقات. شوفوا هذا كنت خديتو partagé تو معكم في story، ولكن كنت حاطاه صراحة، كنت حاطاه في هنايا في ال séjour، ولكن ما جانيش مع تما، حيت دابا تما كناكلو فيه، خاصني كل مرة نبقى نهزو نحيدو صافي. و عاود حطيتو هنايا. المهم شوفوا كيفاش جا. المهم راه تشنتف مسكين ما كانش بحال هكا. المهم صافي انا راه مقاد، نخليه بحال هكا، نديرو هادي، نخليو كل حاجة بلاصتها. صافي هنايا دوزت l'aspirateur لهذا البيت كاملة، راه كتعاون surtout مع الشعر اللي كيطيح ليها الشعر، راه غادي تكون كيهنيها وصافي. المهم كانت هذه هي البيت من بعد ما نقيتها وصايبتها وقديتها. نتمنى انها يكون عجبكم، تكون عجبتكم البيت ولا الفراش ولا ما عرفتش. المهم la vidéo générale صافي. المهم je dis n'importe quoi. المهم صافي هنايا عطرت وهذا ما كان. صافي هنايا جبت هادشي كامل. شوفوا الدنيا كيفاش دايرة لداخل، شوفوا التراب. غادي نجي وشي l'aspirateur شحال كتعاون. غادي نجي شوفوا هاد التراب هذا كامل، غادي نجي غادي ندير ليه l'aspirateur. وغادي بغيت نخوي الماء، غنخوي الماء ونكرطو، ما بغيتش نخوي الماء ندوز الشفاف نقي صافي، كيكون داك التراب تحيد. sinon انا بغيت نحك شوية تما الا كان. شوفوا التراب، شوفوا داكشي غير ديال الصبابط اللي كنبقاو نحطو تما ديما، وهاديك لا هذاك لتحت. المهم نجيو دابا l'aspirateur ندوزو. l'aspirateur البنات راه تقدروا ديروها لاي بلاصه، soit الارض soit tapis، راها efficace. هادي راني كنتحاول عليها حيت من مورا ما خسرت ليا الاولى كنتحاول عليها الصراحه، لانني تضاقت بزاف فاش ما كانتش عندي، وفاش مشيت كنقلب على الحاجات الاخرين اللي غادي نشري جاوني بزاف غاليين، فجاتني هذه هي اللي جاتني rapport qualité prix مزيانه. حتى ان شاء الله يوصلني l'article الجديد ون partager معكم، راني درت ليه une commande. صافي هنا دوزت نقيت هنا، كنغسل بهذا ديال كايرون، عرفتو ريحته زوينه، غير هو ما تينقيش زعما الا كانت الحاجة موسخه كيجينا غير كيعطر. المهم انا عطيتكم الراي ديالي صريح فيه، حيت كنت قلت لكم ملي نجربو غادي ن partager معكم نقول لكم زعما كيفاش جاني. المهم صافي وكررت دخلت كلشي داكشي للطواليت اعزكم الله. صافي ونقيت، حيت دابا خاص هاد الخير هذا كامل ينشف، راه كان déjà جا راجلي وراه كيتسنى باش نعاود ندوز هنايا كامل باش يجيني حيت خاصك تنقي داكشي ما يكون حتى واحد. الله يحسن هو اللي عندهم الوليدات الصغار، والله عرفتي راه عرفتي راه كتجنني فاش كتسيقي وكيبان لك هذاك la trace، بحال الا ما درتي حتى شي حاجة كتفقسي كتفقسي. ايوا المهم هنا من بعد ما سالينا مشينا لفيتاميكس، انا وصاحبتي وراجلي. صافي ومشينا كلينا الغدا هذا كلينا مشينا تغدينا، ولكن تغدينا معطل لان هاد la vidéo كنت صورتها لكم وقيلا كنا جالسين ما كانتش الخدمه. صافي وكل واحد اشنو خدا، كاين ال calzone، كاين بيتزا، صراحة بيتزا fruits de mer ديالهم زوينه، وحتى هاد الكغاطان اللي خديت انايا حتى هو زويون. صافي ولكن لقيناها مطرطقه عامرة بزاف. صافي هنايا من بعد ما سالينا ديك الروينه كامله، ضروري خاصنا اصلا ما عيشتش داك الوقت باش ديري الغداء اولا حيت ما درتوش في الاول. صافي كنت دايرة مع صاحبتي باش نتلاقاو. صافي وهذا ما كان. المهم تهلاو ليا في راسكم، ما تنساوش انكم تدخلوا عندي الانستغرام اللي هو ساراتي البلويت كنتاوي. هنا من بعد ملي سالينا مشينا لانزا، تقهوينا فيها في The Jungle. المهم راه كاينه تما زويونه، ننصحكم تمشيو ليها. المهم تهلاو ليا في راسكم، الى فيديو قادم ان شاء الله. خليت لكم راحة الله، ما تنساوش انكم تلايكيو la vidéo.